مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لتداعيات الأزمة الأوكرانية على العالم العربي. هذه الأزمة ينطبق عليها المثل المشهور: مصائب قوم عند قوم فوائد. فمثلا حينما تحدث مصيبة لا قدر الله مثل الحرب أو مثل كارثة طبيعية عند قوم معين، يمكن أن تكون تلك الكارثة بمثابة فرصة لقوم آخر من أجل تحقيق نجاحات، من أجل تحقيق مكاسب. يمكن حتى أن يتطور الأمر إلى قلب موازين القوى في المنطقة ولما لا في العالم. هذا ما سوف أشرحه في هذه الحلقة، وسوف أقسمها إلى عدة محاور. محور متعلق بالطاقة وهو الشريان الأساسي للاقتصاد العالمي، كذلك سوف أخصص محورا للسياحة، محورا للجيش، وأبرز محور سيكون متعلق بالتوازنات التي سوف تنقلب في العالم فيما يعرف بتغيير جيوبوليتيك الأمم. كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو، ولكن عندي رجاء بسيط. فلقد تفاجأت مؤخرا أن أغلب المشاهدين الاعتياديين لقناة عرب شو هم من المشاهدين الغير مشتركين. فإذا كنت عزيزي المشاهد قد سهوت عن الاشتراك في القناة، لأن هذا مهم لتقدمنا ومهم لك حتى تكون أول من تصله حلقاتنا وأول من يعرف محتوانا ويستفيد به. أرجو أن تشتركوا في القناة إذا لم تكونوا مشتركين. ونمر الآن إلى شرح هذه الحلقة والذي سوف يكون بعد هذا الانترو. وأنطلق معكم أعزائي المشاهدين بمحور الطاقة. فنجد أن هذه الحرب قد رفعت أسعار النفط إلى أرقام خيالية بعد التدني الكبير الذي كان في أسعارها أثناء فترة الكورونا. فمثلا الدولة السعودية وضعت في هذه السنة تقديرات تقدر $75 لسعر برميل النفط، ولكن نجد أن سعر برميل النفط الآن وصل إلى أكثر من $120، تقريبا ضعف العائدات. سوف إذا كانت الدولة السعودية وضعت $1 تريليون كعائدات من النفط، فإنها سوف تأتيها $2 تريليون، تقريبا الضعف. الدولة الإماراتية كذلك وضعت سعر التقريبي للموازنة العامة لهذه السنة حوالي $60 للبرميل، ونجده كذلك تضاعف. وهذا رقم مهم يجب أن نقف عنده، لأنه في أثناء فترة كورونا وصلت أسعار برميل النفط الواحد إلى $5 أو $10، وهنا وجدنا انكماش اقتصادي مهم للدول النفطية مثل الجزائر، ليبيا، السعودية، قطر، الكويت، العراق، أغلب الدول العربية في منطقة الخليج العربي، والدولة الجزائرية والليبية في شمال أفريقيا. إذن أعزائي المشاهدين، هذه الدول سوف تستفيد بدرجة كبيرة من عوائد البترول التي سوف تأتيها بشكل مضاعف عن ما تم تقديره قبل حدوث هذه الأزمة. إذن وجود هذه الحرب داخل الدولة الأوكرانية ساهم في زيادة مداخيل هذه الدول العربية، ولكن يجب التنويه أن أغلب هذه الدول المصدرة للطاقة تقوم على استيراد أهم منتوجاتها من الدول المصنعة، والتي في حال غلاء برميل النفط سوف ترتفع كلفة الإنتاج، وبالتالي سوف يرتفع كلفة المواد التي تنتجها، وبالتالي سوف تستورد تلك الدول المنتوجات بسعر أرفع. وهذا أمر سلبي لهذه الدول. كذلك الدول التي ليس لديها موارد طاقية بشكل كافي مثل تونس، مثل الدولة اللبنانية، مثل الدولة المغربية وغيرها من الدول العربية الأخرى، فإنها حقيقة في موقف لا تحسد عليه، لأنها سوف تتكبد مصاريف إضافية من أجل الحصول على إمدادات الطاقة.
ولكن يوجد دول لن تتأثر بهذا الارتفاع بدرجة كبيرة، وكذلك لن تتأثر بانخفاضه، مثل الدولة المصرية، والتي يعني تكاد تكون قد حققت اكتفاءها من البترول ولديها اكتفاء من الغاز الطبيعي. ويمكنك عزيزي المشاهد مشاهدة حلقة أعددتها سابقا حول كيف تحولت الدولة المصرية من مستورد للطاقة إلى مصدر للطاقة، وهذا يعني أمر مهم لفهم يعني ملف الطاقة داخل الدولة المصرية. إذن نجد في الدول العربية دول سوف تستفيد بشكل كبير من هذه الأزمة في مستوى الطاقة، ولديها يعني بعض السلبيات مثل ما ذكرت على مستوى استيراد تلك المنتوجات، ونجد دول لن تتأثر بدرجة كبيرة مثل الدولة المصرية، ونجد كذلك دول يعني تتأثر بشكل سلبي مثل الدول غير المنتجة للطاقة. وهذا يدل أن الدولة أو الأزمة الأوكرانية التي تحدث الآن لديها العديد من التداعيات بشكل متفاوت داخل هذا القطاع لوحده. وبناء على ما سبق ذكره يمكن الآن أن نمر إلى الملف الثاني والمتعلق بملف السياحة. فيكفي أن نذكر أن السياح الروس كان لديهم تواجد مهم في عديد الدول العربية التي تعتمد على السياحة بشكل رئيسي. فمثلا نجد أن الدولة التونسية استقبلت قبل سنة 2020 يعني تقريبا في سنة 2019 يعني قبل حدوث الكوفيد حوالي 660 ألف سائح روسي في الأراضي التونسية، وهذا رقم مهم يساهم في انعاش المشهد السياحي، ويساهم في توفير مواطن شغل المباشرة وغير المباشرة، وفي توفير العملة الصعبة، وسلسلة اقتصادية متكاملة يعني أكثر من نصف مليون سائح، رقم مهم. كذلك نجد أن السياح الروس يمثلون تقريبا ثلث السياح الوافدين للدولة المصرية في سنة 2014، حيث وصل عددهم إلى أكثر من 3 مليون مواطن روسي وصلوا كسياح للدولة المصرية، وهذا يلعب دورا مهم كما ذكرت في العملة الصعبة، في تحريك عجلة الاقتصاد، في التقليل من نسب البطالة، في كل شيء. وبحدوث هذه الأزمة الأوكرانية تناقصت أعداد السياح الروس في عديد الوجهات السياحية في عالمنا العربي مثل تونس، مثل مصر، مثل الإمارات، المغرب وغيرها. وهذا يدل أن هذه الحرب لعبت بشكل غير مباشر في تقليل عدد السياح الروس، ولكن هنالك أخبار تفيد عن وجود عقوبات مستقبلية سوف تشمل الشعب الروسي، والذي سيمنع من السفر إلى بعض الوجهات الأوروبية والأمريكية وغيرها. وبالتالي حينما تنتهي هذه الأزمة سوف تكون الدول العربية من الوجهات المفضلة للسياح الروس. وحقيقة الدول العربية والدول القريبة لروسيا مثل تركيا، مثل يعني اليونان وغيرها، هي الدول المفضلة للسياح الروس. وبناء على ما سبق ذكره يتجلى أن هذه الأزمة ساهمت في تقليل عدد السياح، ولكن هي فرصة مستقبلية لتزايد عددهم، وحتى في صورة عدم تزايدها فإنها سوف تضع هذه الدول أمام خيارات متعددة، أهمها استقطاب سياح من أسواق أخرى، خصوصا السوق الأمريكية، السوق الصينية، يعني السوق البريطانية وغيرها، يعني السياح الذين لديهم قدرة إنفاق أعلى من المواطن الروسي بمراحل. وبالتالي يمكن أن تكون هذه الأزمة كذلك يعني فاتحة خير على الدول العربية التي تعتمد على السياحة. وبالتالي التقلبات التي يشهدها سوق السياحة في وطننا العربي والمتعلق بالوافدين من الدولة الروسية يمكن أن تكون فرصة من أجل تطوير هذا القطاع بصفة جذرية. كذلك على المستوى القطاع العسكري فنجد أن الدولة الروسية هي ثاني أكبر مصدر للسلاح في العالم، ونجد بعض الدول العربية التي تعتمد على تسليحها بطريقة يعني كبيرة أو شبه كاملة على الدولة الروسية. وعلى رأس هذه الدول نجد الدولة الجزائرية، وفي ظل وجود هذه الأزمة يمكن أن يكون لديها تداعيات على السلاح والبيع والشراء، ويمكن أن نشهد انتقال مصانع روسية
من الدولة الروسية إلى الدولة الجزائرية من أجل تصنيع السلاح داخل الجزائر. وهنا يمكن أن تستفيد الدولة الجزائرية من هذه النقطة بصفة كبيرة، خصوصا وأنها من أكبر المستوردين ومن أوفى الزبائن للسلاح الروسي، وهي من الدول القلائل التي تعد على أصابع اليد الواحدة التي نالت منظومة الدفاعية S-400، وهي كذلك من الدول القلائل أيضا التي ترشحها روسيا من أجل تصدير منظومة S-500 الدفاعية، والتي تعتبر من أكبر منظومات الدفاعية فعالية في العالم. بالإضافة إلى هذا نجد أن الجيش الروسي يتمركز في بعض الدول العربية وعلى رأسها الدولة السورية، ولديه سيطرة على بعض القواعد البحرية مثل قاعدة طرطوس، قاعدة تحميميم وغيرها، والتي تطل على البحر الأبيض المتوسط. وبالتالي يعني هذه الحرب التي تدور في أوكرانيا سوف يكون لديها تداعيات بشكل أو بآخر على المجال العسكري وتواجدها في هذه المناطق. ويمكن في حالة خسارة هذه الحرب يمكن أن نشهد انسحاب لهذه القوات الروسية من المناطق العربية، وهذا يمكن أن يكون له دور إيجابي في تقليل وجود القواعد العسكرية في مناطقنا العربية. كذلك نجد أن الدولة الألمانية منذ أول أسبوع من قيام هذه الأزمة قررت بناء جيش هجومي، وهذا لأول مرة منذ الحرب العالمية الثانية. وهنا نشهد تغيرا واضح في العقيدة القتالية للجيش الألماني، وأن ألمانيا تقول لن نكون بحاجة للأمريكيين حتى يحمونا، سوف نحمي أنفسنا بأنفسنا، في تغير واضح وصريح وفي خرق للمعاهدات التي تم يعني الإمضاء عليها منذ الحرب العالمية الثانية، حيث خسرت ألمانيا الحرب. وفي عودة الجيش الألماني إلى سابق قوته سوف نشهد مشهدا مغايرا في القارة العجوز، خصوصا وأن الدولة الألمانية تعتبر الآن أكبر اقتصاد في قارة أوروبا بأسرها، وبصعود قوتها العسكرية سوف تصبح قوة عالمية يمكن أن تعدل الكفة بين روسيا والصين وبين أمريكا. وبالتالي نجد أن ألمانيا لديها طموحات واستغلت هذه الفرصة من أجل تحقيقها واستعادة أمجادها التي خسرتها منذ الحرب العالمية الثانية. هذا التقدم وهذا التحول الجوهري سوف يقلب خريطة العالم ويشجع دول على أن تترك القواعد العسكرية الأمريكية التي تحميها وأن تقوم بحماية نفسها بنفسها. ومن أبرز هذه الدول في منطقتنا العربية يمكن أن نذكر المملكة العربية السعودية، والتي بدأت تتحرك فعليا من أجل تنويع أقطاب يعني تنويع علاقاتها مع الأقطاب الصاعدة التي توازي تقريبا 40% من السكان واقتصاد العالم. وهذه الأقطاب هي 5 أقطاب بدرجة كبيرة، هي روسيا، الصين، الهند والبرازيل وجنوب أفريقيا. هذه الدول هي دول البريكس، هي الدول الصاعدة، هي الدول المستقبلية. كذلك الدولة الروسية تستفيد من هذه الأزمة عبر الترويج لسلاحها الذي تجربه على المواطنين الأوكرانيين وعلى الجيش الأوكراني في الدولة الأوكرانية. وهنا يمكن أن يقتني العرب بعض الأسلحة التي يجدون لها فاعلية على أرض الميدان وتأثير على الأزمة الأوكرانية. إذن كما ذكرت دائما نضع أمامنا مبدأ الحيادية في هذه الحلقة، وفي الحقيقة مسألة السلاح وقتل المدنيين والأبرياء وتجربة الأسلحة عليهم هو أمر غير إنساني، ولكن يجب أن نقول هذه الوقائع يعني كما هي، لأن الأمانة العلمية تقتضي هذا. أما على مستوى الفلاحة فنجد أن روسيا وأوكرانيا من كبار مصدري القمح في العالم، ونجد دول عربية أغلبها يعني كل الدول العربية تحقق عجزا في الاكتفاء الغذائي وخاصة في مادة الحبوب والقمح، وهنالك دول مرتهنة بشكل كبير على هذه الواردات من الدولة الروسية والدولة الأوكرانية. وفي ظل وجود هذه الأزمة سوف تنقطع هذه الإمدادات أو تتناقص، وهذا سوف يكون له تداعيات سلبية، وفي الحقيقة كان له تداعيات سلبية خصوصا على الدولة المصرية التي تعتمد على أكثر من نصف احتياجاتها على القمح الروسي بدرجة كبيرة.
إضافة إلى ذلك يجب أن نذكر أن الدولة المصرية التي ذكرتها كمثال تصدر الخضروات والفواكه إلى الدولة الروسية، وفي ظل وجود هذه الأزمة فإنها لن تتمكن من تصدير هذه المنتوجات وسوف تجد صعوبة في تسويقها إلى دول أخرى، وهذا بطبيعة الحال أمر سلبي يمكن أن نأخذه بعين الاعتبار. ومصر دائما تتعلم من هذه الأزمات، ونجد أنها يعني بدأت تبلور سياسة من أجل تحقيق الاكتفاء الغذائي من المواد الأساسية مثل السكر، ونجحت في هذا. كذلك لديها مخطط طموح من أجل استصلاح ملايين الهكتارات في الصحراء وزراعتها، وهذا سوف يوفر للدولة المصرية احتياجاتها بإذن الله. ولقد ذكرت في حلقة فارطة كيف تسعى الدولة المصرية من أجل تحقيق الاكتفاء الذاتي، والذي بفضله يمكن أن تحقق أمنها الغذائي ولا تكون مرتهنة إلى دول بعينها في هذه المنتوجات الحيوية، أو يمكنها اعتماد يعني بعض الاستراتيجيات الأخرى في الاستيراد، يعني لا ترهن نفسها مع دولة واحدة أو دولتين، بل تقسم يعني وارداتها على عديد الدول، حتى في صورة وقوع أزمة يعني لن يكون هنالك تداعيات ضخمة. كذلك لا ننسى أن الدولة المصرية مستورد مهم لحديد التسليح من الدولة الروسية، وبهذه الأزمة سوف تنقطع الإمدادات أو تتناقص بشكل كبير، ولكن الدولة المصرية لديها طلب ضخم على حديد وتحديدا مواد البناء بصفة عامة، نظرا لأنها تقوم ببناء عشرات المدن. بعض هذه المدن مدن مليونية مثل العاصمة الإدارية مثل مدينة العالمين وغيرها، وهي بحاجة إلى حديد التسليح رغم الجهود الداخلية المصرية من أجل بناء مصانع ضخمة وعملاقة لحديد الدرفل لحديد التسليح. يعني هذه المجهودات تقوم بها، ولكن دائما يبقى هنالك طلب على المنتوجات الخارجية، وهنا سوف تتأثر الدول العربية وعلى رأسهم الدولة المصرية التي تقتني الحديد من الدولة الروسية، ولكن وطأته أقل حدة لأن الدول العربية جزء هام منها مصدر لحديد التسليح مثل الجزائر مثل الدولة السعودية مثل الدولة الموريتانية وغيرها. إذن أعزائي المشاهدين، يتجلى لنا أن القمح وحديد التسليح هما من أبرز المنتوجات التي تصدرها الدولة الروسية والأوكرانية إلى الدول العربية، وبهذه الأزمة حدث هذا الارتفاع المشط في بعض الدول العربية لمستوى حديد الدرفلة وحديد البناء وغيرها، وهذا أثر على الأسواق العالمية وعلى الطلب العالمي وعلى الإنتاج وعلى الأسعار وما إلى ذلك، وتأثرت الدول التي تستورد الحديد بشكل أو بآخر من هذه الأزمة، خصوصا الدول العربية التي تستورد الحديد مثل الدولة التونسية. وبناء على ما سبق ذكره يمكن الآن أن نمر أعزائي المشاهدين إلى أهم فقرة في هذه الحلقة، وهي التوازنات الإقليمية والجيوبوليتيك الأمم وتغير موازين القوى في العالم. فنجد أن الدولة الروسية من خلال قيامها بهذه الحرب في الدولة الأوكرانية تقول للعالم أنا قادرة، أنا مقتدرة، أنا دولة مؤثرة في العالم، أنا دولة لا يمكن تجاوز يعني مصالحي ولا يمكن أن تتخذ قرارا دون موافقتي، وإذا لم تجلسوا معي على طاولة المفاوضات وتقبلوا بشروطي سوف أقوم بشن حرب في أي شبر من على هذا الكوكب. وإذا قمتم بحرب علي مثل حرب التي سيقودها حلف الناتو إذا أراد مواجهة عسكرية مع روسيا، فإن روسيا تقول سوف ندمر كل الدول بالنووي. وهنا استعراض واضح للقوة، استعراض للهيمنة الروسية على القارة الأوروبية، سواء طاقيا سواء عسكريا سواء يعني بالأسلحة الجيوستراتيجية وما إلى ذلك. والدولة الروسية تدرس إمكانية زيادة نفوذها في القارة الأوروبية اقتصاديا عبر عدة محاور سوف أشرحها لكم في حلقة أخرى.
وكذلك الدولة الروسية من خلال تواجدها في الدولة السورية تقول للعالم أنني أستطيع كذلك حماية الحلفاء، يعني من سوف يدخل في عباءة موسكو سوف أقدم له الحماية من أي دولة مهما كانت. وهنا تلعب هذه الفلسفة الروسية دورا مهما في زعزعة الاستقرار العالمي الذي حقيقة لا يتوائم مع العرب، لأن العرب هي الدول التي جزء هام منها يقع فيه الحروب الحالية، مثل اليمن، مثل ليبيا، مثل السودان، مثل فلسطين وغيرها. وبمناسبة فلسطين، فمواقف الكيان الصهيوني من الحرب الروسية أدت إلى بروز أزمة بين روسيا والكيان الصهيوني، ويمكن من خلالها أن نشهد يعني مناوشات أو حربا مع الكيان الصهيوني عبر الدولة السورية. لهذا أقول أن المنطقة دائما مترابطة فيما بعضها، وأي حدث يحدث حتى في أقاصي الأرض سوف يشمل تأثيره كل دول العالم. كذلك الدول العربية تستفيد من هذه الأزمة، لأنها كما ذكرت كانت دائما هي أرضا للحروب، والآن انتقلت الحروب إلى أراضٍ أوروبية، يعني الأراضي الأوروبية هي الأراضي الأوكرانية، ونشهد الآن عدم اهتمام وتقلل يعني أو تقليل في حجم أهمية الحروب في عالمنا العربي، وهذا يمكن أن يساهم في تحقيق الأمن والأمان وفي استقرار الأوضاع وفي توجيه دفة اهتمامات واشنطن والدول الكبرى إلى صراع الدولة الأوكرانية. ويستفيد العرب من هذه النقطة عبر عدم الاهتمام بالحروب التي توجد داخل دولها بالشكل الكافي، وهذا يمكن أن يؤدي إلى انتهائها واستعادة الأمان مرة أخرى، وهذا حقيقة ما نرجوه. لذلك قلت في بداية هذه الحلقة: مصائب قوم عند قوم فوائد. وبالإضافة إلى هذا نجد أن دول عالمية مثل الدولة الصينية تنظر بترقب لمصير ومآل هذه الحرب، وفي حال نجاح هذه الحرب الروسية على أوكرانيا يمكن أن نشهد يعني حربا صينية على تايوان التي تعتبرها أرضا صينية، ويمكن أن يدخل العالم في حالة من عدم الاستقرار. وفي حالة قررت أوروبا أو أمريكا فرض عقوبات على الصين، فلعلمك الصين هي ثاني أكبر اقتصاد في العالم، وأي عقوبات أوروبية وأمريكية بحجم العقوبات التي تمت على روسيا سوف تؤدي إلى انهيار الاقتصاد العالمي بأسره. وبالتالي يمكن أن يكون هذا فرصة للعرب من أجل بناء اقتصاد مهم، لأنهم يعني دول مفتتة، دول مقسمة، ليس لها وزن اقتصادي معتبر مثل الدول التي تسيطر الآن على المشهد. فأمريكا مثلا لديها اقتصاد ب25 تريليون دولار، بينما أكبر دولة عربية من حيث الناتج الداخلي الخام هي الدولة السعودية، والتي يصل حجم اقتصادها إلى 1 تريليون دولار. يعني السعودية أصغر من الاقتصاد الأمريكي ب25 ضعف من حيث الناتج الداخلي الخام. وبالتالي يمكن أن تكون هذه الحرب هي البوادر الأولى لبروز اقتصادات عملاقة، اقتصادات مؤثرة في المنطقة، خصوصا الاقتصاد المصري، المغربي، السعودي، وكذلك العراقي والإماراتي وغيرها من الدول العربية، والتي في حال ما اجتمعت سوف تكون بطبيعة الحال قوة عالمية وليس قوة إقليمية فحسب. وهذا يذكرني بالحرب العالمية الثانية، حيث دارت الحرب في أوروبا وانتصر الحلفاء، وكانت أمريكا أكبر منتصر في هذه الحرب لأنها لم تدر الحرب في أراضيها، وأقرضت دول مثل فرنسا وبريطانيا ملايين الدولارات، وبقيت هذه الدول تسدد ديونها لأمريكا، وخرجت أمريكا عملاق اقتصادي كبير للغاية ظل نفوذه إلى حدود هذه الساعة، وتأثيره العالمي كان دائما في تزايد. ولكن مع صعود الصين الآن بدأ يخفت ويقل تأثير الاقتصاد الأمريكي في العالم مع بروز الصين والهند والبرازيل وغيرها من الدول الصاعدة التي سبق ذكرها. بالإضافة إلى هذا لا يمكن إغفال أن الدولة الروسية كانت دائما تلعب بورقة الطاقة في وجه أوروبا، وكانت تلبي 40% من احتياجاتها من الغاز. والآن بعض الدول الأوروبية لم تعد
تريد أن تقتني الغاز الروسي. في المقابل نلاحظ بعض الدول التي يمكنها أن تسد جزءا ولو حتى بسيط من احتياجات الدولة الأوروبية من الغاز، ومن أبرز الدول التي يمكنها تحقيق هذا المطلب هي الدولة الجزائرية والدولة القطرية، والتي سوف يتعاظم نفوذها في القارة الأوروبية، وسوف تكون ورقة الغاز ورقة ضغط بيد الجزائر، بيد الدولة القطرية وغيرها من الدول التي ستصدر الغاز إلى أوروبا. وهنا يجب التأكيد أن الغاز والطاقة هما الشريان الأساسي للاقتصاد، وأي دولة تصدر لدولة أخرى هذه المادة الحيوية والحساسة سوف يمكنها أن تتلاعب باقتصاد ذلك أو تلك الدولة بدرجة كبيرة. وعلى سبيل الذكر وليس الحصر، فالدولة الإيطالية تستورد 40% من احتياجاتها من الغاز من الدولة الجزائرية، وإسبانيا تستورد تقريبا نصف احتياجاتها من الجزائر. وبالتالي الجزائر في حالة هذه الأزمة تستفيد بدرجة كبيرة من ترك الزبائن الأوروبيين الغاز الروسي والذهاب إلى الجزائر. ولكن الجزائر ليس لديها البنية التحتية الكافية لتلبية حاجيات أوروبا بأسرها وتلبية يعني ما كانت تأخذه من الدولة الروسية، ولكن يمكنها سد هذا العجز في القارة الأوروبية ولو بصفة نسبية. هذا كذلك يتوائم مع الأموال الروسية التي تم تجميدها في بعض الدول مثل بريطانيا التي جمدت 700 مليار دولار من الأصول الروسية الموجودة في بنوكها. وفي حال ما انتهت هذه الحرب ووجدنا أن الدولة البريطانية والروسية يعني قامت بتصحيح العلاقات ورفعت هذا الحظر، لن يكون هنالك محل كبير لوضع الودائع الروسية في هذه البنوك، بل سوف تتوجه إلى دول أخرى مثل الدول العربية من أجل وضع هذه الأصول، وهنا سوف يستفيد القطاع المصرفي العربي. بالإضافة إلى هذا وجدنا أن العملات الرقمية كانت حلا مهم للغاية من أجل الالتفاف على العقوبات الاقتصادية خصوصا من قبل الدولة الروسية وكذلك الدولة الأوكرانية، وهذا يدل أن المستقبل سيكون للعملات الرقمية، والباحثين والدارسين يرون أن العملات الرقمية هي المستقبل ليس فقط في عالمنا العربي بل كذلك في العالم. كذلك التعليم عن بعد، فوجدنا مثلا حينما نجد حربا في دولة يمكن أن يستمر التعليم فيها عن بعد، ويمكن أن نضمن تقديم التعليم لأجيالنا وتحقيق نمو مهم لدولنا. لذلك المستقبل كذلك للتعليم عن بعد وللسيارات الكهربائية التي لا تعتمد على المحروقات خصوصا التي تأتي من الدولة الروسية. لذلك الدول الأوروبية قررت أنه في سنة 2030 سوف تكون أغلب محطات التي تزود بالوقود سوف تنقلب إلى محطات للتزويد بالطاقة الكهربائية، لأنه سيكون هنالك أكثر من نصف السيارات في أوروبا بالطاقة الكهربائية. وهنا يمكن للعرب أن يستخلصوا الدرس أن التوجه نحو السيارات الكهربائية، نحو الطاقة النظيفة، نحو التعليم عن بعد، نحو العملات الرقمية، نحو أكثر يعني مجتمع يكون أكثر انفتاحا على الدول التي يمكن لها أن تخدم المواطن العربي بدرجة كبيرة، لأن العرب سواء أبى الغرب أم لم يأبي ذلك سوف يكونون هم سادة العالم في المستقبل، لأنه دائما يخبرنا التاريخ حينما نجد صعودا مهما لأمة معينة بطبيعة الحال لن يستمر هذا إلى الأبد بل سوف نجد انحدارا، والعالم العربي في الانحدار وصل إلى الحضيض. لذلك دائما ترقبوا صعودا للعرب في المستقبل بإذن الله، لأنه طوال تاريخنا كنا دائما نقود العالم سواء في الحضارة العباسية، الأموية، الأغلبية، الفاطمية وغيرها من حضارات مثل المرابطين وغيرها. يعني لا يتسنى لي ذكر كل الحضارات العربية، ولكن دائما كنا نقود العالم. وهنا يمكن أن تكون هذه الحرب هي النقطة التي يمكن أن ينطلق معها العرب
إلى مستويات جديدة في هذا القرن لم يعهدوها من قبل. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. لا تنسوا أعزائي المشاهدين الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت القاهرة.